الحقيقة أنه السوق القديم علينا أن نؤكد أولا حقيقتين. الحقيقة الأولى أنه لولا التغيرات الجذرية والمشروع الكبير الذي قامت به البلدية في أواخر التسعينات، تحضير للناصري 2000 واستثمار عشرات ومئات ملايين الشواقل في البلدة القديمة والسوق القديم، لكان منذ فترة طويلة منطقة مهجورة. والحقيقة الثانية أن هناك أطراف في البلد القديم ويتمتع بنشاط اقتصادي، وطرف آخر وأماكن أخرى لا تتمتع بذلك. هناك الحقيقة الثانية أن هناك برنامج متكامل لإحياء البلدة القديمة عدته البلدية، ومكون من سلة استثمارات متكاملة بالتعاون مع وزارة السياحة ووزارة الصناعة والتجارة ومؤسسات المجتمع المدني في المدينة وبلدية الناصرة، من أجل النهوض في إحياء البلد القديم اقتصاديا وسياحيا. هذا الجانب يحتاج إلى تكملة ومواظبة في الفترة القادمة. كل الدلائل تشير أنه من الممكن تحويل المنطقة في البلدة القديمة التي هي الأحياء في المدينة، وهي القلب التاريخي والنابض بهذه المدينة، أن يعود ويعيش في الحياة الاقتصادية لرفاهية أهله وأهل المدينة عامة. السوق القديم يعني من على الأقل مما أقرنا الجمعية ونحن نحاول نفحص إمكانيات تطويره، تشجيع الحركة التجارية، كمان قضية المحلات المسكرة، إيجاد الوسائل والسبل لفتحها من جديد. للأسف السوق كان في فترة معينة هو المركز التجاري رقم 1 في منطقة الشمال، إذا مش في المركز كمان، وزواره كانت من كل القرى وكل الأماكن اللي موجودة حول الناصري وأبعد كمان. التغيرات اللي صارت في نوعية الزوار، في كمياتهم، قضية الاستهلاك ومن وين كانوا يشتروا بضائعهم، إن كان عرايس وإن كان خضرة وتموين وإن كان ملابس وغيره. الدنيا صار فيها تطور كبير. نشوف القرى اللي ما كانش فيها أي مركز تجاري، كل القرى اللي فيها مراكز تجارية. قضية التموين صفى كل واحد حد بيته، فتحت مراكز كبيرة تجارية وغيره، إن كان من ناحية التجارة العادية أو كان من ناحية تجارات أخرى. ونشوف إنه الناس أبعدت عن سوق الناصر. ظلت السوق فيه بعض الأماكن اللي هي لها علاقة بالسياحة اللي بتشتغل، في أماكن اللي هي بعد على التجارة القديمة فهي بتكون بس محلية. وهذا الأمر نشوفه إنه هو كان نوع من خسارة كبيرة لهي المحلات اللي كانت مرة تعج بالناس. اليوم في جزء كبير مسكر من محلات السوق، ومن خلال السنتين الأخرانيات أطلقنا رزمة محفزات بلدية الناصري، وزارة السياحة بالتعاون مع جمعيات مثل ماتي وآخرين. الهدف كان هو كيفية إدخال دم جديد، نوعيات تجارة جديدة، نوعيات مصالح جديدة. يعني بنشوف إنه قضية الغرف الضيافية اللي اليوم في عندنا حوالي 60 غرفة اللي موجودات في البيوت، في خلال السنتين 3 الأخرانية قاموا بفتح أبوابهم، اللي هي بيوت كانت مهجورة. فهذا المشروع نجح. المشروع التجاري هو المحلات المسكرة. بنشوف إنه لا يزال في هناك حاجة لدراسة مجددة، لأنه جربنا كمان نعطي رزمة محفزات للمحلات اللي ممكن تيجي فكرة جديدة، ممكن تكون أماكن جديدة، ممكن تكون فنون، ممكن تكون مقاهي، مطاعم، أمور من هالشكل. لا يزال حسب رأي المستثمر أو اللي بفكر يعمل مشروع بشوف إنه بعده السوق غير جاهز. فواضح إنه يمكن أهم مشروع لكل إنسان نصراوي، لكل إنسان بهمه مدينة الناصري، إن كان نصراوي أو غير نصراوي. سوق الناصري البلدة القديمة هي الكنز الأول
لازم الكل يفكر كيف نطوره، كيف ممكن نلاقي حلول. اليوم في مثلا كمان اقتراحات جديدة، التعاون مع التجار، التعاون مع أهل البلد القديمة على إيجاد السبل الكافية. في اليوم مثلا عدة مشاريع اللي جاهزة للتنفيذ من ناحية بنية تحتية، في استثمار بلدية ووزارة السياحة اللي ممكن يتنفذ بكرة الصبح. الحاجة أولا كمان توجد العلاقة ما بين المواطن أو بين المستثمر أو بين صاحب الملك، كيف ممكن أنت تطور هذا المكان. الاقتراح تبعنا واضح، إنه اليوم إحنا لازم نفكر مع بعض، نجذب أكبر عدد من شبابنا يفكروا في مشاريع خاصة، إن كانت ثقافية، إن كانت فنية، إن كانت في مجال الأكل، إن كانت في مجال الهدايا، إن كان الأعمال اليدوية، الفنون. هاي الأمور هي اللي ممكن تفوت على البلد القديمة وتبدل المهن اللي كانت محلات مسكرة اليوم، وتفتح فيها مجال لنسميها المركز الثقافي الفني الترفيهي الأول في الشمال. هذا اللي ممكن يعود علينا بالفائدة اللي هي الأهم، إنه الحياة تعود إلى السوق والبلد القديمة. وفي خطط اللي عم نشتغل عليها إن شاء الله قريبا، نشوف أنه أحسن حل بالتعاون مع كل الموجودين في السوق، إن كان أهالي أو تجار، وزارات مختلفة، حتى الغرفة التجارية كمان اليوم جاهزة ومستعدة تساهم في هذا الموضوع. البلدية جاي جربنا عدة طرق مع البلدية، نشوف كيف ممكن نفوت، إن كان في كيف حكيت هبات لأنه ممكن يفتح، بحاجة لصقل من أول وجديد المشروع كله. أنا بدي أحكي لك عن نفسي، أنا ابن السوق. أنا بلشت أشتغل بسوق الناصري وعمري 10 سنين، كنت أطلع على السوق الناصري. السوق الناصري كان جنة، كان جنة. أنا كنت أشوف فيه من كل أنحاء البلاد، يعني من الهضبة، من الشمال، من المثلث، كان كل البلاد يجوا عليه، عربا ويهودا وأجانب. سوق الناصري أنا حسب رأيي هو جوهر، ولكن بدها تلميع، ولتلميعها هذا بدها خطة أساسية كبيرة تكون عامة على كل السوق، على أساس نقدر نحيي للسوق. لأن السوق بدون شك إذا بنحيا وبصير هو رافع اقتصادي لمدينة الناصري، اللي راح تعتز فيه اقتصاديا وثقافيا واجتماعيا، لأنه هذا كنز لمدينة الناصر. وإحنا المضبوط بهاي الفترة، بهاي المرحلة عم نطلع في مشروع، عم ندرس مشروع ومن خطط له على اساس نتشاور فيه مع مع جمعيه الثقافه والسياحه. وكذلك الامر ناويين نعرضه على بلديه الناصر وقورة، اللي احنا من هذا الباب بنشكرها على تعاونها وعلى اهتمامها بمصالح التجار، وعارفين قديش اهميه مصالح التجار في سلم الاولويات تاعتها. ناويين نعرضه عليه على اساس مع بعض اذا احنا شفنا هذا المشروع راح يكون في منه نتيجه، سويا راح نعرضه كذلك الامر على وزاره السياحه، وراح نعرضه على اجسام كذلك الامر من خارج البلاد لتمويله، على اساس احنا نرفع هذا السوق ونرجعه لعزه القديم ان شاء الله.